تفتكر أخطر جماعة سرية في التاريخ كانت بتختال الناس والأمراء وحتى السلاطين بالسهم ولا بالخنجر؟ الحقيقة والصدمة إنهم كانوا بيختالوا بالعقيدة نفسها. هات مخك وتعالى. عارف جماعة الحشاشين اللي دايما بيتقال عنهم إنهم شوية ناس بيشربوا مخدرات وبيقتلوا الناس؟ الحقيقة أعمق بكتير من كده، ودلوقتي هقولك اللي عمرك ما سمعته عنهم. الحشاشين مش جماعة عشوائية، دول فرقة سرية من الطائفة الإسماعيلية أسسها واحد اسمه حسن الصباح في قلعة الموت في إيران سنة 1090 ميلاديا. عارف عمل إيه؟ حول مجموعة شباب عاديين لآلة اغتيال بشرية عن طريق غسيل دماغ ديني مخيف. كان بيبرمجهم إن هم لو قتلوا أعدائه بيبقوا في الجنة فورا، وكان فعلا ياخدهم جنينة مليانة أكل ونساء وخمر ويخدرهم ويصحيهم فيها ويقول لهم دي الجنة اللي مستنياكم لو نفذتوا الأوامر. فالولد يرجع من الجنة دي مستعد يموت فورا عشان يدخلها تاني. الحشاشين ما كانوش بيقتلوا كده وخلاص، كانوا بيستهدفوا الملوك والوزراء وكمان القادة، وكانوا بيستهدفوا كل دول قدام الناس ويروحوا مستسلمين بعد الاغتيال مبسوطين ان هم هيروحوا الجنة. ومن كتر رعب الناس منهم كلمة قاتل أو سفاح باللغة الإنجليزية بتساوي هي كلمة الحشاشين. بس استنى، في حاجة أغرب من كده برضو. كتب كتير لمحت إن حسن الصباح اللي هو مؤسس فرقة الحشاشين ما كانش مجرد قائد سياسي، ده كان بيستحضر كائنات وبيمارس طقوس سرية مرعبة زي ما وصفوا المؤرخ رايتر، وقال ان الطائفة دي فيها عقائد شيطانية مستترة تحت قناع الاسلام. وفي اشارات ان الصباح نفسه قال انه بيتلقى وحي من كائن اسمه الحق الاعلى. والوصف اللي كان بيقوله حسن صباح ان اللي جاله ده كان مرعب، نار ودخان واوامر بالقتل والتمرد على كل الاديان. اوروبا كلها كانت بترتعش لما تسمع ان في فدائي من الحشاشين في طريقه ليك. فكر فيها كده، لو في زعيم زمان قدر يخلق جنة وهمية على الأرض ويبرمج شباب يموتوا عشان يدخلوا جنة وهمية وهي في الأصل مفتاح باب جهنم، هل في ناس زي دي تاني موجودة حوالينا بس احنا ما نعرفهمش؟ التاريخ دايما بيعيد نفسه بسيناريو مختلف. تابعني عشان يوصل لك كل جديد. كان معاك الفاتح، ده طرف الخيط والبكرة كلها هناك.